السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين ومشاهدين قناة سيد المفترسات. النهاردة جبنا لكم فيديو قوي وجميل عن صيد التماسيح الأفريقية. طبعا التمساح الأفريقي يتميز انه ضخم وكبير جدا، يصل طوله إلى 6 متر، ووزنه بيتراوح بين 700 كيلو جرام ل1000 كيلو جرام. طبعا زي ما انتم شايفين الصياد هنا، التمساح على مسافة بعيدة، وده بيتطلب صياد ماهر وبيطلق الطلقة ويصيب إصابة مباشرة. طبعا من المعلومات الغريبة عن التماسيح إن هي تستطيع أن تبقى بدون طعام لمدة تزيد عن 6 شهور، ودي مدة كبيرة. كمان التماسيح تمتلك أسنان من 60 ل70 سن، والغريب في الموضوع مش عدد الأسنان، الغريب إن هي تستبدل أسنانها بصفة مستمرة طوال حياتها. ممكن أن تستبدل حوالي 3000 سن، ودي طبعا كمية كبيرة من الأسنان، مش بتحتاج دكتور أسنان زي البشر. طبعا التمساح غالبا بيعيش منفرد، وفي حالات بسيطة بيعيش في مجموعات صغيرة، والمجموعات اللي بتعيش مع بعضها بتبقى فيه حاجة اسمها تراتبية. التمساح الضخم الكبير الأول هو المسؤول، هو اللي بياكل الأول، بالظبط زي حياة الأسود. يعني الأسد الذكر هو اللي بياكل الأول، وبعدين الإناث، وبعد كده الأشبال. دي منطقة استهداف اللي بيستهدفها الصياد هي العمود الفقري ومنطقة الدماغ. اكتبوا لنا في التعليقات إذا كنتم مع أو ضد صيد التماسيح الأفريقية، ومتنسوش اللايك والشير والاشتراك بالقناة. طبعا التمساح هنا هاجم على الأسد. طبعا منطقة التمساح هي المياه، وهنا الأسد طبعا عارف إن هو لو قعد هيبقى فريسة للتمساح، هرب بدون تردد. طبعا التماسيح، التغذية الخاصة بالتماسيح تتناول الجيف، تتناول الطيور، يعني صراحة مصدر غذاء متنوع وكبير. وهي صغيرة ممكن تعيش على الحشرات وعلى الضفادع الصغيرة، وبعد ما تكبر في الحجم تعيش على الحيوانات الحية الكبيرة. يستخدم التمساح الكمائن في صيد الفرائس، يستطيع أنه يكتم أنفاسه تحت الماء لمدة نص ساعة، وقد تصل في بعض الأحيان لساعتين، ثم يقوم بالهجوم على الفريسة. طبعا التماسيح اللي انتوا شايفينها دي اللي احنا قلنا عليها اللي هي بتعيش في مجموعات مع بعضها، ولكنها غالبا بتعيش منفردة. طبعا التمساح يعيش من 30 ل70 سن. طبعا التهديدات اللي بتواجه التماسيح النيل الأفريقي: الصيد غير المشروع، تاني حاجة تدمير الأماكن الطبيعية للتماسيح، بيستخدموها في الزراعة وبيبدأ يقتل التماسيح. وأكبر خطر على التماسيح اللي هو التغير المناخي، طبعا ده بيسبب جفاف للبحيرات اللي بتعيش فيها التماسيح، وده خطر كبير عليها وبيهدد حياتها. أقدم حفرية عثر عليها العلماء كانت تعود
ل200 مليون سنة. التماسيح تبيض أثناء فترة التزاوج من 20 ل60 دقيقة، والبيض بيفقس من 60 ل90 يوم حسب درجة الحرارة رطوبة التربة. والأنثى في تلك الفترة لا تترك العش، تروح وتيجي على العش من أجل الحراسة. طبعا سعر صيد التمساح الأفريقي بيختلف حسب المكان اللي بيتم فيه صيد التمساح وحسب حجمه وضخامته. بيبدأ عموما من 2000 دولار ل10,000 دولار. ودي عمليات الصيد بتبقى مرخصة من قبل المحميات، وبيستخدموا الأموال اللي بيحصلوا عليها من صيد التماسيح للصرف على الرواتب الخاصة بالحراس المحمية والموظفين. طبعا في مقولة شهيرة في الوطن العربي اللي هي دموع التماسيح. طبعا التمساح أثناء الأكل بيفرز دموع، ولذلك اشتهرت هذه القصة، ولكن هذه القصص ليس لها أي واقع علمي، غير صحيحة بالمرة. أعداد البشر اللي بتموت نتيجة هجوم التماسيح عليها سنويا قد تصل ل200. طبعا سبب هذه الهجمات اقتراب الإنسان عموما من أماكن التماسيح. يعني التمساح مش بيروح للبني آدمين، إنما هو اللي بيختلط بيها، سواء كانوا صيادين أو فلاحين. نتيجة هذا الاحتكاك بتحدث هذه الحوادث والوفيات. طبعا هنا الصياد طبعا بيستهدف العمود الفقري. أطلق النار، طبعا أصابه إصابة مباشرة. أتمنى لكم مشاهدة ممتعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.